شاء الله يا وليدي، نعمه من عند الله تعالى. حسبت روحي راني في كما قال في الحج. ربي يلحقك ان شاء الله. ان شاء الله راحت ليها والحمد لله، الحمد. وجيتي هنا ما عييتيش رغم انك صعوبات شوية؟ ما عييتش، جابوني في الشريطه ما عييتش. إيه الحمد لله، لا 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 ما عييتش. لا لا جيت مديسيديا، عندي زوج جمعات اللي جيت. من البارح مديسيديتيها باش تجي تصلي؟ من السمانه اللي جازت، من الجمعة اللي جازت وانا مديسيديا. دايرتها باش تعاودي هنا؟ باش نعاود، وربي يقدرنا ان شاء الله، وربي ان شاء الله يتقبل. واش توجهي لنا الرسالة للشعب؟ واش ان شاء الله كما قال بلادنا ان شاء الله تطلع ما تحبط، ربي يفرج على وليداتنا وعلى الشعب الفلسطيني ان شاء الله. هاوليك يا وليدي، وربي ينصر الشبيبة تاعنا، ربي ينصركم ويعطيكم الصحة وصحة رمضانكم وصحة عيدكم. voilà.